Good morning first grade. How are you? كل عام وانتم بخير. رمضان كريم. Okay, open your workbook at page number 78. Okay, صفحة 78. I have got. ما معنى I have got؟ أحسنتم، أنا لدي. Excellent. أنا لدي. I have got 3 dolls. I have got 3 dolls. أنا لدي ثلاثة دمى. 1 2 3. I have got 1 teddy. أنا لدي دب واحد. 1 teddy. I have got 3 dolls and I have got 1 teddy. ما معنى and؟ and يا أول معناها و، مش حرف و بالعربي، مش حرف الأو بالعربي، لا، معناها و يعني وأيضا، يعني وكمان. أنا عندي هيك وعندي هيك كمان، وكمان عندي هيك. لما أنا بدي أجي أحكي عن أكثر من شغلة، بدل ما أحكي جملة وبعدين أحط نقطة وبعدين أحكي جملة وبعدين أحط نقطة، لا، بحطهم بجملة واحدة وبربط بيناتهم عن طريق كلمة and. and. خلينا نقرب على كلمة and أكتر ونشوفها ونشوف أحرفها. and. and. Can you spell and? Let's spell together. A N D. and. and. أو ممكن تقرأ and. and. القراءة الصحيحة إلها and. بدك تقرأ بشكل سريع وصحيح. Okay? Now رح نطبق عليها بال exercise number 2، لكن exercise number 1 رح نسمي هدول الأشياء الموجودين عندنا بالصفحة. خلينا نقرأ الكلمات بالأول مع بعض. bed، chair، table، lamp، box، computer، أو ممكن تقرأ computer. تستطيعوا يا أول تقرأوا هيك computer. إنك حرف ال T تطلع صوته كأنه D، بس D خفيفة، تمام؟ أو بدك تقرأها كمبيوتر عادي. Okay؟ shelf. Okay، خلينا نشوف الصور اللي قدامنا وبدنا نكتب تحتيهم اسمهم أو كلمة صحيحة من وين؟ من ال box اللي فوق. يلا، what's this؟ What's this أول؟ box. Yes. What's this? Okay, what's this? Commuter or computer. Yes, excellent. Computer. Computer. Okay. What's this? Bed. Excellent. Bed. Now what's this? Shelf. Yes, excellent. Shelf. رف. Shelf. رف. Repeat after me. Shelf. Again. Shelf. مش سامعة. Shelf. Yes, excellent. Now what's this? Look at this picture. What's this? Table. Table. Now what's this? Lamp. lamp. What's this? Chair, chair. Okay, number 2. Read write sentences with and. قبل شوي حكيت لكم عن and، قلت لكم and معناها وكمان، و و زي معنى وكمان أو و بالعربي. أنا عندي مثلا 3 دمى ودب واحد. إذا أنا شو بعمل ب and يا أول أو and؟ تقرأ and. شو بعمل فيها؟ بربط بين الجملتين. خلينا نشوف number 1 كيف عملوا لنا إياها. I have got a computer. I have got 2 computer games. هدول جملتين منفصلين وفي بيناتهم نقطة. عملوا لنا إياهم جملة واحدة. خلينا نشوف كيف. I have got a computer and I have got 2 computer games. لاحظ عندي ما تنسى إنه أول الجملة بعمل الحرف الأول capital letter وبالآخر بحط full stop نقطة. تمام؟ خلينا نشوف number 1 كيف ممكن نعمل فيها. I have got a bed. I have got a chair. هلأ بدنا نعملها جملة واحدة ونحط بالنص بدل النقطة أو ال full stop نحط and، رح تصير جملة واحدة. يلا نكتب مع بعض. خليني بس أرفعها شوي عشان أشوف. يلا مع بعض. I have got a bed. هلأ شو؟ ما بحط ال full stop، بحكي and I have got a chair. بعدين بحط full stop. okay، خلينا نشوف الجملة مع بعض كيف صارت. okay، خلينا نحط okay، تمام. I have got a bed and I have got a chair. صارت عندي جملة واحدة. أنا أملك سريرا وأيضا أو كمان بملك كرسي. تمام، يلا نشوف number 2. okay، number 2. I have got a shelf. I have got a lamp. كيف ممكن نحولها مع and؟ كيف ممكن هدول الجملتين يصيروا جملة واحدة؟ خلينا نشوف. I have got a shelf and I have got a lamp. شفتي أول كيف صارت جملة واحدة باستخدام and؟ وما تنسوا الحرف الأول capital letter، حرف كبير، وآخر الجملة في عندي full stop، نقطة. هاي النقطة شايفينها؟ We have a full stop. Now move to the page number 80. Check up. Look and find. أو look and find. ممكن تلفظوها باللفظ اللي بدكم إياه. okay، بدنا نشوف كل واحد فيهم شو بيملك. okay، كل واحد فيهم بيملك شيء معين من خلال الخط اللي بيوصله بالشغلة. okay، we have here this man, he has got a car. بس احنا ما رح نستعمل he has، رح نستعمل I have، كأنه احنا عم نكتب شو هو عم يحكي. Number 1, I have got a computer. أنا أملك حاسوبا. Number 2, what he has got? Yes, a car. ماذا يملك؟ شو عم يحكي عن حاله؟ شو بيملك؟ I have got a car. Yes. This woman, old woman, الامرأة الكبيرة بالسن، ماذا تملك؟ خلينا نشوف. A bird. شو عم تحكي؟ I have got a bird. أنا لدي عصفور. Okay, this boy, what he has got? A bike. I have got a bike. Okay, got a bike. This woman, what she has got? A cat. شو عم تحكي؟ I have got a cat. Number 2, write. Have you got a bike? No, I have not got a bike. أنا ليس لدي دراجة، أنا لا أملك دراجة. كل الأجوبة رح تكون ب not. ليش؟ لأنه الجواب عندنا كلهم فيهم no، فرح نجاوب ب not, not, not. Okay، خلينا نشوف number 2. Have you got a computer؟ رح نحكي No, I have not got a computer. Okay، أول هلأ no مكتوبة already عندكم، شو لازم تكتبوا؟ لازم تكتبوا the comma الفاصلة على السطر، وتكتبوا I have not got، وبتكتبوا اسم الشيء الموجود بآخر السؤال. يعني هون أنا عندي كمبيوتر، حطيت كمبيوتر، a cat، a brother، a sister. Okay، فعشان هيك أنا بدي إياكم هذا تحلوه زي واجب بيتي. Okay، number 3 and 4 and 5 as a homework. Okay.